عليكم. اليوم في مطبخ ام ميمي رايحين نديرو مع بعض المبرجه. احنا عندنا في العامية نقولوا لها مبرجه، وفي بعض المناطق يقولوا لها البراج. بسم الله نبداو بالغرس تاعنا. اليوم راح ندير لكم قرصة صغيرة، يعني quantité صغيرة، ولا عجبتكم زودوا في المقادير. ها عندنا الغرس تاعنا، ها هو نديروا له شوية مزهر، نديروا له شوية مزهر ونعجنوه وشوية زيت. في نفس الوقت يعني ما تنقي كاش ما تلقاي فيه الشوائب هذوك. نزيدهم شوية. ها راح نديرو شوية زيت. هانا بعد ما عجناه دوك نزيدو له شوية جلجلانيه، هاي مقلية يعني. ها شوية حلوة الترك، ندخلو الجلجلانيه وحلوة الترك مليح في الغرس. رايحين نطيبوه شوية في طرف تاع زبدة في المقله. بسم الله. بعد ما حطينا المقله نديرو طرف تاع زبدة، تحكمي بالمغرفه تاع الحطب هكذا. هاو بعد ما شربت هذيك قدر ما يشرب هذيك ليدام باك تاع الطرف تاع الزبدة هذيك، وتحمصيه مليح، تقلبيه مليح. ها كيف هي طرا مليح. هذا الوقت طفي عليه وخليه. هانا رجعنا للعجينه تاعنا. انا راح ندير 2 كيلات تاع سميد متوسط، وكيله فرينه، وكيله واحدة تاع السمن، وكيله واحدة تاع حليب. بسم الله. هنا عندي الكيله مش كاملة تاع سمن، راح نزيد لها الزيت باش تولي كيله كاملة هكذا. خلطها مليح. هنا راح نكب المدينة. ولا تحبي ديري المدينه، تحبي ديري، انا درت margarine Label، يعني تصلح بها في زوج. راح ندخل ليدام الكل في السميد. حكي هكذا باش يدخل ليدام هذاك، يدخل في السميد تاعك. هكذا ندخلو ليدام هذاك في السميد مليح. كيفاش تعرفيها يعني هي مليحة؟ هزي الزغبه ديريها هكذا، ها تلقاها تكونت كوريه، ها سما هنا يشبعها ايديه. هذا الوقت نضموها هكا، نديرو شوية تاع نص paquet بس، ولا مغرفه تاع قهوة، ولا انا درت quantité صغيرة، ندير غير قيمة مغرفه صغيرة. نديرو الملح، عينك هي ميزانك. كوبو الحليب تاعنا، نخلطو السميد هكذا بصبعك برك، ما تعجنيهاش. تخافيش منها يجيك في شغل مبدوغه. ها تندبها ليميها تجي، خليها تشرب في عقلها واحد 5 دقائق ولا تلقاها نشفت. هاي هنا هاكي، ها شربت هذاك الحليب هذاك. هذا الوقت نقسمها على 2. انا حطينا القرصه الاولى، حلوها شوية هكذا. ها هي هنا قرصناها، نحطو فوقها الغرس. تخافيش منه ولا جاك اكثر من القرصه، لمية شوية. انا بعد ما قرصناها وحللتها بالحلال، هي ما تحبيها، تحبيها رقيقه تحبيها خشينه. دوك هذا الوقت راح نقص. هاني قصيتها بهذا الشكل، هاني قصيت بهذا. انا نتم نقصها فوق، بعد كي نحطها طيب. انا هاي البرده تاعنا بعد ما طابت، هاي كيفاه تجي. نقسم لكم واحدة تشوفوها هاكي. طرية ومبسه. لا عجبتكم الوصفة ديروا لي j'aime la vidéo واشتراك في القناة. هاي والله غير روعه، même الحشو تاعها مد واحد ال goût.